السماء. بيما كانت قطرات المطر تتساقط وتتناثر في مكان قريب. كان يقرع الأوراق بإيقاع نقري وصفق بيديه وضرب بالتدمي. فأرت تحت الغابة بإيقاع طيف انضمت إليهم الببغاوة بأصوات أضحى. كانت الضفادع كلها تنغم وكان الرعد يزمجر. كانت أغنية القرد واضحة وجريئة. المطر يقطع كل صوت، جوقة الغابة في كل مكان. أغنية ممطرة حيث تملى الثور على الفرح. على الفرح ثور على الفرح. كانت تطلع على البورة حتوت إيقاع ثورة حتوات إيقاع نقري. كانت قطة صغيرة تمسك بحبل بقوة شديدة ثم طار بعيدا طائرة ورقية حمرا كبيرة. لقد نواء من الفرح، لقد خرخر من فرح. بينما كانت السحب والطيور تطفو بالقرب منهم. رقصت الطائرة والورقية عليهم في السماء. لمس الشمس ولوح وداعا. كانت القطة في الأسفل تصفق بإيديها فرحا. قطة طائرة كيف ذلك؟ لقد تتوى وانغمس بقوة مرحة. قطة تطير الطائرة ورقية، لقد طار حتى أشرقت النجوم. كانت قطة صغيرة تمسك بحبل بقوة شديدة ثم طار بعيدا طائرة ورقية حمرا كبيرة. لقد نواء من الفرح، لقد خرخر من. كان الكلب ينظر إلى السماء البعيدة وتمكنت من التقاط نجما مثل الألئة. وضعهم غرفة في جرة لقد أشرقوا مثل الأحجار الكريمة الغريبة. لقد حزيني ونضح بالفخر. كل النجوم الساطعة بكيت في الداخل. كان يشارك التوهج مع أصدقائي كل ليلة. عالم مليء بالنجوم نقي جدا ومشرق جدا. كان القمر ينظر إلى الأسفل بعيون لطيفة. وكانت جميع النجوم تلمع في السماء. الكلب الذي لديه النجوم هو حكيم. كان الكلب ينظر إلى السماء البعيدة. 7 ضفادع مع هذه الأدوات الرائعة. لقد عملوا معا بأقدام صغيرة. لقد جمعوا الحجارة وربطوا الكروم. لقد كانوا يرددون أغنية لهجة الضفدع خطوة بخطوة كما تعزيز الجسر. غنت جميع الضفادع أغنية البناء. عبروا النهر واسعا وعاليا. لقد بنوا جسرا لمساعدة الجميع. صفقوا بصوت عال عندما تم الانتهاء من العمل. رقصوا تحت أشعة الشمس الساطعة. 7 ضفادع بنيت واحدة تلو الأخرى. سبع ضفادع مع هذه الأدوات الرائعة. لقد عملوا معا بأقدام صغيرة. لقد جمعوا الحجارة وربطوا الكروم. لقد كانوا يرددون أغنية لهجة الضفدع خطوة بخطوة كما تعزيز الجسر. غنت جميع الضفادع أغنية البناء. عبروا النهر واسعا وعاليا. ارتفع بلوني بضوء ساطع وهمس حروف لامع ومضاديع للنقط بجدع. ثم ارتفع يلي راه الجميع صرخ اي واو اف وجي. صفقت سحب بإيديها في انسجام. كان يدور من H إلى J. ثم صح
وطار بعيدا جعل السماء تدور من ألل إلى سد. أبجدية طائرة بالنسبة لي حاجات طولة كلمات بحرية. ارتفع بلوني بضوء ساطح وهمست حروفنا مقومة ضيقة غناء بجودة ثم ارتفع يلي راه الجميع صرخ اي واو اف وجي. صفقت سحبت ايديها في انسجام كان يدور من H إلى J ثم صحك وطار بعيدا جعل السماء تدور من ألل إلى سد. كاز هناك 10 أسود فيه رجس صف واحد لقد رسموا بألوان زاهية وجميلة. الأول صرخ قائلا سأرسم باللون الأحمر أما الثاني فكان عبارة عن لمسات من اللون الأزرق. أما الثاني فكان عبارة عن لمسات من اللون الأزرق. الثالث تحول إلى اللون الأصفر لامعا بشكل ساطع. المزيج الأخضر الرابع مع البهجة الخاصة. كان الخامس برتقاليا وجريئا وكبيرا. السادس جعلهم جميعا أرجواني وانضم إليهم الباقي بألوان جديدة حتى تملأ قوس قزح منظار الغابة. صرخ 10 أسود وقد تعلمنا أيضا. كلب صغير ذو عيون فضولية تظهر أشكال تشبه المنشار أمام السماء. كانت الدائرة تدور كان هناك مربع ثابت على الأرض مثلث طويل حاد مدبب. نجم أشرق في السماء تألق الماس بالقرب من الشجرة. قلب أشرق بالفرح. نبح الكلب بصوت عال الآن أستطيع أن أرى. الأشكال هي الأصدقاء الذين يلعبون معي. لقد حرك ذيله بسعادة كبيرة. ظهرتوني في السماء واسعة جدا وشاهدت السحابة مرور. عدوا 1 ثم 2 ثم 3 بدت الأشكال المترمة جميلة المنظر. 4 تحولوا إلى دبة عملاقة. 5 تحولوا إلى كرسي هزاز. 6 قلعة طويلة على شكل القلعة. 7 تبدو وكأنها ترى. 8 تسعة و10 كانوا يطفون حول صفقة التنين ووجدوا سماء يرقى في كل مكان. ظهرتوني في السماء واسعة جدا وشاهدت السحابة مرور.